السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ اموركم مزيان؟ صحتكم بخير؟ اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الخدمة ديال هاد الجلابه. هادي ملاقيه خفيفة وكتجي حتى الشكل ديالها زويون وسهلة حتى في الخدمة. خواتاتي هنا خواتاتي كنبداو البديه عادية ديال واحد. غادي نجي هنا وغادي نعمر هاد الغرزه، وكذلك نرجع نعمر في الثوب. عندي الحرير مبروم على الشعرات، بالاحسن نخدمو به رقيق باش كتجيكم الخدمة مزيانه. هنايا بعد ما خدمت جوج غرز في الثوب غادي نرجع وغادي نقرب الخيط وغادي نبدا الحبيك. ندير الحبكة الاولى والحبكه الثانية وتنرجع وكنعمر في الثوب. وتنرجع كذلك ونعاود غرزه اخرى في الثوب. وفي هاد الرجعة هادي في هاد الخويط غادي نعمر غرزه وحده. وهنا خواتاتي هاد الملاقيه هادي الشكل ديالها ساهل وكتطلع على غرزه وحده وما كتشدش لينا حتى اليد، والشكل ديالها كيطلع زويون. راه يمكن لينا نلاقيو بها الجلابه كاملة، كتجي باينة وكتجي عاطيه منظر زوين. هنا خواتاتي كنبقاو غاديين على نفس الخدمة، طالعين بغرزه وحده، ما كنزيدو ما تنقصو. وهنايا الحبيك راه تندير الحبكة الاولى والحبكه الثانية وتنرجع وكنعمر في الثوب. مبتدئات يقدروا يخدموها بسهولة. هنا خواتاتي غادي نبقى مستمرة في الخدمة نكمل ال pièce ديالي كامله. ها الشكل ديال الجلابه ديالنا كيفاش جات. هنا خواتاتي كتدخلوا فيها نتوما الطرز اللي بغيتو، الطرز الرباطي او البريد او اي موديل بغيتو. نتمنى ان شاء الله خواتاتي تكونوا استفدتوا معايا من هذا الشرح هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في شرح اخر وفي درس اخر ان شاء الله.